السلام الله تعالى فيه لأنه عقيدة وإيمان. كذلك يتعلم الأمر بأدلة على الرعية مثل الشرك أن تكون في غير معصية الله عز وجل. الله تعالى إن قال للذين آمنوا الرسول كثيرة
إلى العرش في الناس الاختلاف الكثير الذي أخبر بهذه إنه من يعشق كثيرة من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم